السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الرحمن هنعمل داونلود وإنستول الأندرويد ستوديو. هنفتح جوجل كروم، هنكتب أندرويد ستوديو، داونلود أندرويد ستوديو من أول لينك هيظهر لنا اللي هو developerandroid.com. داونلود أندرويد I have read. طبعا دي بس بتكون اتفاقية بإنك انت كل حاجة تاخدها من عندهم، وهيبدأ معنا على طول الداونلود. انا كنت عامله داونلود قبل كده فمش هكمل الداونلود ده. cancel delete show in folder، دبل كليك هيبدأ معنا التسطيب. run هيبدأ الويزرد عندنا next install. هنسيبه لغاية ما يخلص. خلص next finished، هيستارت الاندرويد ستوديو. بعد كده بيقول لك import setting لو انت كان عندك اصلا حاجة عامل لها setting قبل كده. بما ان ده اول انستول لينا فمش هنعمل له، هنقول له don't import. اوكي. بعد كده هنعمل له next. هنا بيقول لك ان هو لازم يعمل داونلود للاندرويد اس دي كي. لو في ناس ممكن مش عايزه ان هي تنزل فيرتوال ديفايسز مفيش مشكله، لان احنا باذن الرحمن هنشتغل على الجيني موشن. بعد كده هنعمل له نيكست، هنستناه لغايه لما يخلص. خلص اخيرا هنعمل فينيش ستارت نيو بروجكت. في بس هنغير حبه حاجات كده في السيتنج. الاس دي كي مانجر بتاعنا هو محطوط هنا في السي يوزرز، وبعد كده الاسم بتاعك الاب داتا لوكال اندرويد اس دي كي. ده كده هياخد عندك مساحه كبيره جدا من السي. انا بصراحه بروح جاي ناقلهم وبروح جاي حاططهم في حته تانية غير السي. انا بروح جاي هدخله مثلا في ال اف اندرويد اس دي كي. جاي له اوكي نيكست. هنستناه يقرا اللي موجود. معلش هتتصدموا شويه من الديكيز اللي هتكون افيلبل ساعتها. نيكست بيعمل installing nothing to do Android is up to date finish. انا منزلهم كلهم علشان بس متتعبوش في الموضوع ده. انا منزلهم كلهم، مساحتهم كبيرة جدا. يعني لو دخلنا كده على الاندرويد مفهوش غير الاس دي كي. اوريكم بس المساحة هتطلع كام. سايت اون ديسك 98 جيجا، فبصراحة ما بنصحش حد انه يعمله غير لما بيكون النت عنده سريع جدا. التيتشر سيرف ده مجرد بس ان انا هحط فيه الكورسات بتاعتنا والبروجكتس. هعمل هنا نيو فولدر وهسميه اندرويد ستوديو بروجكتس. نرجع تاني للاندرويد.